السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، في احوال طيبه. اليوم ان شاء الله جيت غنشارك معكم واحد المركز ديال العصير. هاكا ينفعنا في رمضان ان شاء الله. فيه مكونات بسيطه. هانتوما عندي هنايا البرتقال، عندي واحد 3 الحبات ديال البرتقال. واخا انا البرتقال عندي هنايا ناشف شويه. عندي واحد الحامضه، كنقطعهم هكا رونديل بالقشور ديالهم ونحاول نحيد ليهم ديك الزريعة. واحد تفاحة. غادي نطحن كلشي هاد العناصر في خلاط الكهربائي. هانتوما غادي نزيد عليه واحد الإطرو ديال الماء. المهم انا هنايا عملت واحد الكمية، الصراحة عمرت انايا الكاس. ما غاديش تطحن ليا مزيان، ولكن رانا غادي نعاود من بعد ما نصفيه غادي نعاودو مرة تانية في الطحين. طحنوه مزيان هاكا تطحن داك الحشف كامل، ومن بعد عاد تصفيوه. كما قلت لكم رزت هنايا واحد إطرو ديال الماء، وما غاديش ندير السكر هنايا، السكر اختياري. اللي بغى يديرو، انا ما غاديش نديرو هنايا دابا لان غناخذ غير واحد الكميه من هاد العصير. كما قلت لكم هاد العصير كنزيدو عليه من بعد الماء، كنبداو ناخذوا كاس اولا جوج وكنزيدوا عليه واحد الكميه ديال الماء. كما قلت لكم هذا راه بحال المركز، تيجي شويه قاصح باش هذيك الساعه نهرسوه بالماء. هنا غادي نصفيه صفايه عاديه هكا لي. نحاولوا نخرجوا غير الماء يكون مصفي، ما يخرجش لينا داك الحشف اللي تيكون فيه. انتما انا راه صفيته هنايا، شفتوا كما كتلاحظوا راني ما طحنتوش مزيان لانني عمرت الكاس ديال مولينيكس عمرته بزاف. كان عليا ندير تدريجيا بشويه بشويه باش هكا يتطحن ليا مزيان. شفتوا داك العصير اللي كيهبط، هذاك هو المركز ديال هاد العصير. آه باش ما يجيناش هكايا في دوك الحبيبات ديال داك الحشف ديال البرتقال والحامض ودوك القشور ديال التفاح حتى هما. راه درت التفاح بالقشره ديالو. انا عاود كنطحنو عاود تاني، شفتو، لان كما قلت لكم راه ما طحنتوش مزيان. نعاود نطحنو حتى يتطحن مزيان وغنعاود نصفيه. نتوما ضروري من نصفيوه لان كيكون داك القشور ديال كما قلت لكم ديال التفاح وداك الحشف وهذا ديال الجلود ديال البرتقال وديال الحامض، ديك القشره ديالهم. ثم صفيوه مزيان، بقاو تضحكوا بشي معلقه هكا حتى يخرج لكم هذاك العصير ديال هاد المركز هذا. هكا اللي بغى يستعملو في واحد البواطات ويديرو في الفريغو، يبقى يهز شويه بشويه ويزيد عليه الماء. هانتوما انا من بعد ما صفيته، هانتوما المركز اللي خرج ليا. انا هنايا خديت واحد الكميه تقريبا ديال واحد الكاس كبير، وزدت عليه هاد الكميه اللي تتبان لكم ديال الماء، شفتوها. والماء باقي راه خليته، غادي نديرو في الفريغو، غنبدا نهز شويه. وملي غنبغي نحضر العصير غنزيد عليه شويه ديال، نزيد عليه الماء هكا واحد كل كاس تقريبا غنزيد عليه اطرو ديال الماء. شفتوا غندير السنيده. انا هنا راه درتو بلا سنيده، ما درتش السنيده، خليتو هكاك عادي، غير صفيت داك الحشف وداك الشيء. هانتوما راه تيجي شويه خاطر. هاد الكميه كما كنقول لكم انا راه ما درتش السنيده. انا غير هنايا باش غادي نوريكم غناخذ غير هادوك 3 الكيسان، والما باقي غنخليه. قلت لكم راه كاس كبير بحال هذاك، زدت عليه اطرو ديال الماء. نتوما شفتوا راه كيجي غزال هكا. ولا عنده دوك البواطات ديال الكلاص يديرهم فيهم، يكب داك الخليط ويخليه يتجمد، ويبقى يهز هذوك هذوك الطروفه اللي كيكونوا ديال ديال تيكون هذاك العصير متلج، وتبقاو تزيدوا عليه هكا، تزيدوا عليه الماء وصافي. وها هو العصير عندنا واجد.
شوفوا البنات، أنا راه هنايا كندير التزيين كيما شفتوا. راه كيطيح ليا هذاك الحامض. بغيت نبين بأن راه 3 العناصر اللي استعملت تما: الحامض والبرتقال والتفاح. هانتوما تيبقى غير اختياري على حساب كل واحد كيفاش بغا. المهم أنا ما بغيتش نمسح هاد اللقطة هادي، خليتها هاكا باش تشوفوني بأنني راه درت مجهود باش باش ندير التزيين. شفتوا هانتوما؟ أنا راه الكمية الأخرى راه خليتها هنايا. راه كيما قلت لكم راه زدت عليه الماء، خديت غير كاس وزدت عمرت عليه داك الكاس هاكا باش ما يجينيش مجهد. واللي بغى يحلي بالعسل أولا بودرة التمر أولا السنيدة ماشي مشكل. هانتوما وراه كيجي غزال، جربوه وهكا في رمضان. كنحتاجو هكا عصير وداك المذاق ديال الحامض وديال البرتقال. واللي بغى يزيد التفاح ماشي مشكل، اللي ما بغاش يدير هذيك الحامض عنده مشكل، ما بغاش يدير هذيك الحامضه كبيره. انا درت حامضه كبيره، يدير غير كميه قليله ويكتر الليمون، تيبقى اختياري. المهم اي حاجه درتوها ديروا ثلاثه ديال الانواع ديال الديسير هكا: تفاح، ليمون، حامض. وتيبقى الاختيار لكم. نتمنى يعجبكم هاد الفيديو ان شاء الله، وتجربوا هاد العصير كفكرة هكا تشاركوها مع الاخوان والاخوات كاع اللي يتبعوا القناة ديالي. وشكرا.